يا الحب، معجزات الحب. سبحان الله، اللي كيحب كيولي انسان اخر، والله العظيم. الحب عنده معجزات، كيخليو الانسان يولي صاحب هدف، كيخلي الانسان يولي كيشوف الدنيا كلها pink، كلها وردي فوردي، والله العظيم. زعما كاينين الناس، ما عرفتش، يمكن عمرهم عاشوا الحب، عمرهم. راه فاش غتعيشوه كلام ثاني، هضره اخرى والله. الله يلاقيكم اللي بصح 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 تحبها قلوبكم، الناس اللي بصح يعني تستاهل انكم تحبوها. و سبحان الله، انا كنت وصلت لمرحلة في حياتي اللي كنقول ما كاينش حب، ما كاينش حاجة اللي تستاهل انك تعيش على ودها ولا من غير الوالدين. يعني كان هذا تفكيري، وسبحان الله هادشي باش كنحس دابا، قسم بالله عمرني عرفتو كاين، عمرني عرفتو كاين والله. بعض المرات احاسيسنا كتكون غالطه، ربما كيكون اعجاب وحنا كنقولوا على اساس انه حب، كاين كيكون غير احساس اللي هو يعني ربما اعجاب، شي حاجة اللي هي طفيفه، فاحنا كناخذوها على اساس انها حب. ولكن نهار كتعيش الحب ديال بصح، نهار كتحس بيه، كيكون احساس غير والله. كتعرفوا راسكم انكم كنتو غير كتخربقوا، يعني فاش كنتو كتقولوا انه راه كنا كنبغيوه مثلا حنا واحد الشخص X، كنتو غير كتخربقوا. وسبحان الله، يعني دائما make sure، تاكدوا هو الاول قبل ما تقولوا على شي واحد انه، تاكدوا من احساسكم. وسبحان الله كيكونوا علامات، كيكونوا des indices من الله عز وجل، انه كيكون واحد التطابق كبير بينك وبين داك الشخص، كيكون شبه بيناتكم، كيكون نفس الشخصية، نفس style، نفس الكلام، نفس التفكير، نفس العقلية، نفس كل شيء. وربي كيعطيك علامات كتاكد لك ان راه هذاك الشخص هو ديالك. فاختاروا بعناية، اختاروا بعناية، لأن الحب شي حاجة واعرة والله. ثقوا بيا والله العظيم، الحب يخليك فرحان، يخليك كدير خدمتك بحب، يخليك كتحب الحياة، يخليك باغي تطور. يعني كنهضر على الحب اللي هو حب نقي، ماشي علاقة toxique ولا الحب اللي كيكون سام. كنهضر على الحب اللي كيكون نقي، كيخليك انك تحب تزيد تطور من نفسك، انك تزيد القدام، ما كيردكش اللور والله. نتوما دابا بنفسكم قارنوا يعني la situation ديالكم مثلا، شوف واش انت داك الانسان اللي انت معاه واش كيدفعك للقدام ولا كيردك اللور، واش انت كتحب الحياة ولا هذاك الانسان مخليك يعني منكد عليك ومخليك انك كاره حياتك، كاره الدنيا، كاره لان وإلا لقيتي راسك انك يعني هاد الحالة اللي هضرت عليها، انك هاد الحب ما كيزيدك حتى شي حاجه، بالعكس ما كيزيد يكفس عليك وهذا، عارف انك هذيك ماشي هي علاقتك، هذاك ماشي هو الشخص اللي هو ديالك، ولازم تراجع حساباتكم. وفي حين انك لقيتي انه بصح هذاك الانسان اللي انت معاه كيخليك فرحان ويخليك باغي تطور اكثر راسك وباغي تزيد لقدام وتحقق اهدافك، هو كيعاونك و he pushes you، كيدفعك للقدام، فاعرف انك with the right person، مع الشخص الصح. و الله يلاقيكم باللي تستاهلوا ويستاهلكم، وكل شيء عند الله قريب والله. الانسان يخلي غير نيته مع الله، خليو نيتكم مع الله زوينه. ودائما الصلاة والدعاء، وربي راه ربي فاش كيبغي شي حاجة كيقول لها كن فيكون. والله ما كاين حتى شي حاجة اللي هي مستحيلة ولا صعيبة عند الله عز وجل. والله ما تاديوش، اهم حاجة ما تادي حتى واحد. اللي دار فيك العيب دير فيه الخير، هذه خذوها قاعده، ما تاديوش. اللي دار فيك الشر ردها ليه بالخير، وربي ما يضيعش لك داك الخير. والله شتي ولو ما يشكروش العبد، ولو الناس الخبيثة تضل تتكلم عليك وتضل تاديك وتضل، ولكن راه ربي الفوق كيشوف كل واحد. ان الله يرى ما في صدوركم، ربي كيشوف شنو في القلب. وحده قالت لي فتاخه مبتدئه، وبعدا الا كان فتخ هذاك راجلي ورزقه هو رزقي واللي ديالو ديالي، وانت اختي اش مشى لك؟ اش دخل اسبوعك فرسك في اسبوع حمارك في اسبوع الفرس؟ ويلي على بنادم يخ.